تحييكم بتحية الأسلام، تحية الأسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناتي أحلى الوصفات مع بنت حمص. وبتمنى كل واحد ما شارك بالقناة فضلا وليس أمرا يشارك بقناتي ويفعل الجرس على الكل مشان يوصلكم مني كل جديد. وبتشكر كل حدا هيك كتب لي كومنت حلو مثل أخلاقه الحلوة، بتشكر وبشكر كل حدا هيك شارك بالقناة. القدماء وجداد أهلا وسهلا فيكم، وإن شاء الله هيك دائما بقدم لكم الشيء المفيد والجديد هيك تستفادوا منه إن شاء الله رب العالمين. واليوم وصفتنا إن شاء الله الكبة، وما تنكبوا على غالي يا رب. للكبة بتلزمني عندي كيليين برغل ناعم بهالطريقة هاي، تمام. وعندي هاي اللهم صل على سيدنا محمد الصنوبر، بيلزمني صنوبر للحشوة. هاي البرغل الناعم، هاي هي. منه هيك لون الاصفر الذهبي، ومنه لون الغامق بيجي هيك على لون احمر شوي هيك غامق يعني، تمام. وعندي كليان لحمي بان هيك مفرومه بهالشكل هاد للحشوة. وعندي هاي تقريبا كيلو الكليان البرغل، عندي اياها عجل هيك صغير يعني لحم طري للبرغل، لعجينة البرغل. وبيلزمني هون للحشوة كيليين تقريبا بصل فرمته ناعم بهالشكل هاد. وعندي هالبصلاية هاي بدي اخليها للبرغل. ومسمي بالله التوابل، عندي كركم، عندي 7 بهارات، وخلطها شوي من الكاري، عندي شوي زنجبيل مطحون، عندي كمون حب. الكمون الحب فينا نخليه حب وفينا نخليه مطحون نطحنه يعني. هون عندي نعناع، عندي فلفل احمر، انا هيك شغل البيت بيتوتي يعني عملته على ايدي بالبيت، حد شوي ما كترت. ومتذكرين انتو الدبس رمان اللي عملتها، شفتوا الفيديو ما شاء الله كان فيديو خرافي. وهي الدبس رمان هلا بدنا نضيف شوية دبس رمان كمان للحشوة. هاي هي عندي كل اللوازم يعني اللي بيلزمني للكبة، تمام. وهلا ان شاء الله رب العالمين هيك هي اول مرة انا بستعمل الماكينة، ماكينة الكبة. انا ما بستعمل الماكينة، بسويها على ايدي يعني هيك بخلي كل شي عربي. فهلا ان شاء الله بدنا نستعمل الماكينة هيك دغري هلا مشان العجالة، تمام. تابعوا الفيديو للاخر، بس كل واحد عنده طريقة يعني. هاي الكبة إلى عدة طرق، كل الطرق خير وبركة وناجحة بإذن الله تعالى. تابعوا الفيديو للآخر، بس هاي على طريقتي طبعا. هلا عندي البرغل، بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن هون بنجيب كل شيء نظيف ومزرف يعني، ما في داعي لا انه نقول هيك نطلع منه شيء اذا في شيء، لا الحمد لله كله نظيف. وانا ما بغسل شيء يعني، لا لما بسوي البرغل بطبخه هيك لا ابدا نهائيا، بروح منه اولا الطعمه بتروح منه، وبعدين الافاده كلها بتروح منه. بسم الله. عندي كيليين، انا بدي اسوي هالعيار هاد، عندي ناس يعني بدي اعزم ناس، اهلي وخلاني، الله يخلي اهلكم وخلانكم يا رب. وكل واحد بيعمل الكميه اللي بده اياها. هاي الحب شو اسمه قصدي الكمون الحب، الزنجبيل مطحون، البهار 7 بهارات وكاري مع بعضهم. هاي الكبة اللي انا عملتها على ايدي بالبيت، حارة كتير بس ما كترت، اولاد بدهم ياكلوا منها. هاي نعناع ناشف، وهاي شوية كركم. هاي على طريقتي، تاخدوا طعم غير شكل. وملح طبعا حسب الرغبة. هلا عندي هالبريق هاي بتاخد 5 كواب كوب يعني مي سخنة،
هلا بسخن المي وبضيف لهم. بسم الله. نحرق كل هيك مجفف يعني، نحرقهم كلهم مع بعض كذا يعني. هلا المي بيجي بيغمر كل شيء. بسم الله. لا تروحوا على كتر المي ما كتير. تمام. هلا بنجيب شغله هيك بنحرك فيها، وبعدين بنحط عليهم شغله هيك بنغمرهم، نخليهم تقريبا من 20 دقيقه لنص ساعه لحتى هيك بتاخذ المي من بعضها وبتنفش، وبعدين بنبلش فيها عمل. هلا ضفت اللحمه هون بهالطنجره هاي. نحن اللحمه لما بنضيفها يعني ما بنخليها هيك بنحرها مشان ما تطلع هيك تباتيل معها. دائما بدنا نكون هيك نحركها وايدنا عليها. تمام. خليها شوي هيك لحتى هيك تجمد، ونرجع بنحرك. خليها هيك. بسم الله. إن كانت كبي وإن كانت شجرة ما بتزبط معكم إلا باللحمة الضاني الخروف. بعدين هاي كلها يعني أذواق الأكل. صحي طعم خرافي. تابعوا معي للأخير إن شاء الله. الوصفة هاي راح تعجبكم وتعملوها إن شاء الله تدعوا. هلا خلونا نحن هيك نحمص اللحمة كثير منيح لحتى بدي أضيف البصل برجع لكم إن شاء الله. هذا البصل. بسم الله. بسم الله. احنا بنحرك كتير منيح وما بنغطيه مشان ما ينزل المي. هو البصل طبيعي لحاله ينزل مي. شوفوا كل واحد ما يحرك دائما اللحمة مشان ما تعمل كراتيب، مشان على الحشي يعني ما يكون انه هيك شي بيلبس يعني. عرفتوا؟ انا بحب يكون فيها البصل كتير يعني، اطيب شي فيها طعمة البصل. هلا بعدين برجع لكم ان شاء الله. هلا انا عندي مشان الحشوة عندي النعناع ناشف، عندي فلفل اسود، ملح حسب الرغبة، عندي الصنوبر اللي شفتوها هلا جبتها بدي احمسها كمان مع اللحمة، وعندي الدبس الرمان اللي عملناها معكم مع الفيديو الخرافي اللي شفتوها. بسم الله. يلزمني هيك فنجان نرجع نسكر. نحن هاي بنسويها السوريين يعني كلها اجمالا بيستعملوها مع عدة اكلات يعني. كانت السلطة ولا الفتوش التبولة مثلا اليبرة كل شي كل شي. هلا بدنا نضيفهم كلهم سوا. بسم الله. ملح، فلفل، نعناع ناشف، دبس رمان. بسم الله. ونحرك. بسم الله. شوفوا كل ما هيك بصير معكم تنشف المي بكون بيعطي نتيجة يعني كثير ناجحة معكم. بتعرفوا ليش؟ لأن إذا فيها مي بدك تكبسي فيه مثلا ما رح يمشي الحال.
يفتح معك العجينة بعدين. خلي هيك يعني شي ثواني هيك ونقطعيها بس تاكل مع بعضها، مثلا البهارات وهاي مثلا الصنوبر. عندي الحشوة صار جاهزة بيها الطريقة هاي، شفتوها. وهلا بعدين بدنا نبلش بالبرغل ان شاء الله. هلا صار لهم يعني 20 دقيقة او اكتر شوي. نفسه صاروا بهالطريقة، حطينا له المي كلها شفتوا يعني. بسم الله. هلا بنحرك شوي ونرجع بنحط. عندي ماكينة هلا نطحنه بشوف يعني وش واحد مش الحال، مشي ما مش الحال برجع بسويهم وش تاني، لان حسب البرغل. في برغل خشن، في برغل ناعم كتير. انا اللي عندي ناعم كتير البرغل. عندي بصلاية كبيرة هاي عملتها بهالطريقة هاي مشان الزناخة، مشان تعطي شوية نكهة للبرغل. وهلا كمان بدنا نضيف بالماكينة، بدنا نطحن شوي قدامكم يعني، مشان ما في حد يغشيم. الحمد لله كلياتكم بسلامة، انه هيك فهمكم وذكائكم ما شاء الله عندكم. بسم الله. يعني عم ورجي كل واحد وهو طريقته، يعني كل واحد عنده لمساته، مثلا عنده نفسه ونكهاته يعني. الواحد الا ما يكون في شيء مختلف يعني، عرفتوا. فكمان في المبتدئات كمان البنات مثلا المتزوج جديد تتعلم. اذا بدنا مي نضيف له مي. هاي البصل كمان. لان انا عندي يا الوش هذا كتير ناعم، شفتوا ناعم كتير يعني. ممكن بس هذا الوش بيمشي الحال. هلا بدي اضيف شوية مي عليهم، بدهم مي وبعدين برجع لكم. ضفت لهم شوية مي لان كان ناشف كتير. البرغل بيشرب مي كتير على فكرة يعني، مو مثل الرز. هلا بكمل ان شاء الله اللحمه مع البرغل طحن ان شاء الله وبرجع لكم، لاني عندي كميه كبيره يعني ما بصير انه هيك شغل الماكينه هيك مشان ما انه هيك ننزع الفيديو. تمام. وهلا نحن بعد ما هيك فرمناهم وصاروا بها الملمس هذا وبها الطريقه، ما شاء الله ما في الا وش واحد عملناهم، لان عندي الماكينه ناعمه كتير. وهاي اللحمه كمان هلا كلها مع بعضها تندمج هيك ان شاء الله رب العالمين، بتاخدوا وصفة غير شكل. هلا هاي كلها بدها يعني ما انه والله هيك هات ايدك والحقني، هيك بدنا ايدين قوايا يكونوا ندمجوا مع بعض ان شاء الله وبرجع لكم. هلا صارت عندي العجينة صارت جاهزة، وعندي الحشوة صارت جاهزة حطيناها لتبرد. وهلا ان شاء الله بدنا نبلش نكبكب، وان شاء الله رب العالمين يعني هيك شي ساعتين زمان بنخلص، لانه نكتر ما شاء الله عندي كميه كتير كبيره. وبخلي شوي هلا عن طريقتي بالكبكبه ارجوكم اياها ان شاء الله. هلا نحن عملنا الكميه كلها، فضل عندي حبتين هيك. هلا بنكبكبهم قدامكم نشوف الطريقه كيف. نسمي بالله. بسم الله الرحمن الرحيم.
هلا الكبة اكتر شي لما تكون رقيقة كتير يعني، فما بدنا ناكل عجينة مثلا لحالها، نكبكبها هيك على مهل شوي حتى الرقاقة كتير منيح. شفتوها؟ برجع كمان برقاقة شوي تانية. بهالطريقة هاي. بسم الله. هيك هلا قفلنا، نرجع من هون كمان نفس الشي. نرجع من هون كمان. بسم الله. هاي الكمية كلها عنا. هلا برجع بساوي هاي كمان. هلا نحن هيك بنساوي مثلا اول بنسويها، وبعدين اذا بدنا نخلص مثلا اخر كبكبه بنخلي 3 اصابع بس هيك بهالطريقه لحتى تتلملم معي. شفتوا؟ اخر وحده بندعمها كتير. هدول اللي بقي لنا ما ضل عنا الا هاي اخر وحده بس. والله ضلت عندي عجينه شوي شلتهم. العجينه كانت اكتر من الحشوه. الحشوه جبت كيلين لحمه وكيلين بصل هاي قفلناها بهالطريقه هاي. ما شاء الله تبارك الرحمن طلعت عنا هالكمية هاي. هلا على القلي ان شاء الله بشوفكم. بنروح دغري هلا على القلي. شفتوا؟ بسم الله ما شاء الله. وهلا بدي اروح على القلي دغري. نبلش قلي هلا. بسم الله ما شاء الله. شفتوا اول وجبه شلتها وهي الثانيه. بده يكون هيك الزيت وفير كتير مشان ما هيك يعطينا لون الذهبي هذا اللون. وهاي وصفتنا اليوم صارت جاهزة وقدمناها بهالطريقة وبهالشكل هاد، ومعها دبس رمان وجنبها كولا. وبتمنى تنال اعجابكم ان شاء الله. لو شفتوني بستاهل هيك لا تنسوني فعلوا الجرس وشاركوا بالقناة وكومنت حلو مثلكم ولايك.
شكرا لكل حدا عم يتابعني منين من كان من اي بلد. بتشكركم كتير كتير، وكونوا على الموعد ان شاء الله إلى فيديو قادم ومع احلى الوصفات. بتمنى لكم كل خير. شكرا لكم عم تتابعوني والى دعمكم ولإخلاصكم لنا. شكرا جزيل الشكر لكم.